السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو هذا اللي غادي نديرو ان شاء الله اليوم بحول الله وقوته. غادي نشوفو غنحسبو لا ستابيليتي في زد ام كما وعدتكم. غادي نمشيو ان شاء الله كل مرة غنشوفو شوية في هاد الطوبوجين اللي هذا اليوم ان شاء الله غادي نحاولو نبداو في زد ام. يعني هي اول الخطوات اللي كنقومو بها في الرايونمون. يعني قبل ما نديرو اي حاجه كنشوفو لا ستابيليتي ديال لي بوين، واش دوك لي بوين اللي دارو ملي كيكون فيهم الاغلبيه بيكي اون فير، يعني كيكونوا واحد فيهم واحد بيكي الحديد، واش دارو ياك ماشي واحد حولهم، ياك ما تحيدهم بلاصتهم، ياك ما داز من تما كانوا مثلا في شي طريق وداز شي اصلاحات وبدلوهم، ياك ما شي واحد جا كيلعب فيهم وحيدهم. ما يمكنلكش تجي دير واحد الرايونمون ولا تلوب في شي حاجه الا كان عندك ديك لي بوين ستاسيونمون. يعني ولا دير واحد لامبلونطاسيون دي بورن وانت لي بوين عندك ماشي هما هادوك، لان هادوك هما لا باز كيما قلت لكم. مازال ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نشوفوا مازال نرجعوا للحساب الجديد، لان الظروف كاين شي اصدقاء كيدوزوا لي ستاج وكيبغيو يشوفوا ويفهموا هذا كيفاش يديروا يحسبوا في طوبوجين. وغادي نبداو ان شاء الله مع واحد السلسله واحده اخرى ديال الميزاجور غنبداوها، وغندوزو ان شاء الله كوبرو يعني كوبروبريتي، وندوزو ان شاء الله مورا الفيزيون، وندوزو مورا المورسيلمون، وندوزو لوتيسمون، وندوزو ديليميتاسيون. كل حاجه ان شاء الله غادي نشوفوها في الوقيته ديالها. لهذا دابا غادي نبداو ان شاء الله عند في زد ام. نحسبوا في زد ام كيفاش نديرو نحسبوا في زد ام. كندخلو قلنا كما قلنا اول حاجه باش كنفتحوا طابوجين كنلقاو هاد المنيو برينسيبال، كندخلو هاد سيزي اي كالكول هي اول حاجه. كندخلو مورا سيزي لي زوبسيرفاسيون، قلنا هادو راه مهمين هضرنا عليهم المره اللي فاتت. كندخلو لي كوردوني بوين فيكس، غادي نلقاو بان عندنا ديجا دخلتهم انا باش ما نضيعوش الوقت. عندنا هاد اس 51 اس 52 اس 22، هادو لي بوين ديال يعني لي بوين قدام، يعني عندنا بين قوسين هما لي بوين قدام. وهادو لي بورن ديال لاسيت ديالنا، وهادو خلاص هادو لي زيكس ولي زيكريك ديالهم، وهادو لا ريفيرونس منين جبناهم، سو دوسي 3 سو دوسي 3 سو دوسي 1. يعني هادو ديال لي بورن جبناهم سو دوسي 1، وهادو جبناهم حنا اليوم مغاديش نخدمو بهادو، غنخدمو غير بهاد لي بوين اللي عندنا قدام اللي بين قوسين اللي كتشوفو من اس 51 اس 52 اس 22. لهذا باش مبقاش نكثروا شي في الهضره غادي نمشيو ندوزو نشوفو كيفاش كنديرو نحسبو. اول حاجه قلنا لي زوبسيرفاسيون، ها هما درنا اس 51 درنا ستاسيونينا اس 51 وفيزينا اس 52 وفيزينا اس 22. في اس 51 عطاتنا 182.36 ولا ديستونس 30.78، و اس 22 عطاتنا 77.22، وفي لا ديستونس 54.77. هادو علاش كنديرهم؟ باش كنشوفو واش عندنا نفس لا ديكتير اللي كاينه ما بين هاد لي بوين هادو، واش هما باقيين. يعني كنستاسيونيو. غنرجعو لهنا ندير بوز غرافيك، غادي نشوفو افيشي لي بورن. كنجيو كنستاسيونينا هنايا هاد اس 51 وفيزينا اس 22 ولينا فيزينا اس 52. يعني كنشوفو لا ليكتير اللي عندنا بيناتهم واش هي نفسها، لان هادو عندنا لي بوين قدام. يعني اوتوماتيكمون غادي نعرفو نحسبو الجيزمو ديال هادو، ها هو غيخرج لنا الجيزمو. يعني وعندنا عاوتاني الجيزمو ديال هذا، يعني غنديرو هاد الجيزمو هذا ناقص هاد الجيزمو، ونعرفو لونغ اللي عندنا، وغادي نجيو غنستاسيونيو في اس 51 وغنفيزيو اس 22 و اس 52 ونشوفو هاديك الشيء اللي عندنا ونقارنو ديال القدام مع الجداد. يعني واش هاديك الزاويه اللي خرجت لنا جديده واش هي اللي كاينه نيت ما بين الجيزمو وهذا الجيزمو. يعني غنحسبوها بالكالكول ونخرجو نشوفو واش ستابيليتي عندنا ولا لا. هذا كنديروه باليد، ولكن في طوبوجين اوتوماتيكمون كيعطينا هو. كنجيو لهاد الكالكول وكنجيو هاد في زد ام، ندخلو ديك في زد ام ونرجع لكم باش تعرفوا فاش كندخلو هاد الكالكول كتعطينا
هذا كتعطينا هذا فونيتر هادي. كنرجعو حنايا لهاد كنشوفو كاين السيرفاس دارك جيزمون ديستونس. كنجيو حنا للفي زي دي يعني لا ستابيليتي. كنجيو هذا كيكون عندنا نيميرو دو كالكول يعني اش من رقم. كان بحال دابا عندنا الفي زي دي ديجا حنا حسبناه، حنا غير نعاودوه. داكشي كنا نحسبوه اول مره يعطينا واحد، ولكن يعني عندنا في الكالكول في زي دي هذه المره الثانيه كنا نعاودو نحسبوه مره اخرى اونجستري ويعطينا المره الثالثه، يعطينا الرقم 3 ولا 4. كنجيو هنا لي ستاسيون عندنا لي ستاسيون عندنا اس 51 عندنا او عندنا اف. حنا هذا هو اللي قدامي اللي بين قوسين نبركو عليهم اوتوماتيكمون، لان ديجا في لا فيزي فاش ستاسيوني في اس 51 في لي زوبسيرفاسيون درنا اس 52 و اس 22، يعني كتدخلها هنايا اوتوماتيكمون كيعطيك لي بوين لي فيزيتي من هاد الستاسيون هذا. كنجيو كنديرو اوكي. ولا بغيتي تزيد شي زاويه اخرى كتبرك هنايا وكتزيد، يعني بغيتي تزيد واحد النقطه واحده اخرى كتزيدها، واحد ستاسيون اخرى كتزيدو. كي حنا عندنا هنايا ستابيليتي نشوفوها غير ب 2 بوين، تقدر ديرها ب 3 بوين ب 4 بوين ب 5 بوين، يعني ماشي بالضروره تكون جوج، يعني اقل حاجه هي دو بوين فيزي. كنديرو اوكي. كنرجعو لهنا كتعطينا هاد الريزولطا. هذا في لا طاية بوليس يعني كيزيدو ينقص. يقدر مثلا دير نتكبرهم شويه، انا كبرتهم باش يبانو. هنا ستاسيونينا في اس 51 وفيزينا اس 52 وفيزينا اس 22. فاش فيزينا اس 52 كنلقاو بيننا الزاويه اللي عندنا اللي عطينا يعني جيزمون القديم فيكس فيها 182.36 واللي شفنا حنايا يعني اوبسيرفي هي 182.39 وعطاتنا فاش كتجمعهم بجوج وتقسمهم على جوج عطاتنا 182.38 يعني ما كديباسيش 2 مينيت، يعني لا موين ديالهم ما كديباسيش 2 مينيت، يعني مزيان. حنا كنشوفو ديما كنجيو هاد ليكار هادي ما كنديوهاش فيها، ولكن كنجيو هاد ليكار هادي هاد ليكار هذا اللي عندنا وكنشوفو يعني عندنا هادي ناقصه بمينيت فاصل 36 سكوند وهذه زايده بمينيت فاصل 36 سكوند، يعني ما كتفوتش 2 مينيت 3 مينيت، يعني حنا عندنا الماكسيموم 3 مينيت، يعني ما يعني اس فيها مينيت 92. يعني هذه هي اللي هادو هما اللي عندنا بها الغرض. وكانت فايته مثلا هنايا فايته 3 مينيت غادي يكونوا ديباسينا ديكار، يعني بزيادة عندنا ماشي هذيك، يعني البوان عندنا يعني البوان محركين البلايص ديالهم. وهذا هو خلاص لي زيكس ديال هاد اس 51 وهذا زيكس ديال اكس. وهذا لا ريفيرونس اللي عندنا كل واحد من جبنا اللي هضرنا عليه صافي. ديك الساعه كدير اونجستري لو كالكول صافي كيبقى اونجستري، يعني كتولي تخدم به. وهنا خلاص هادي راه نيميرو دو كالكول صافي. يعني هذا هو اللي كاين في زي دي. كان عندنا اكثر كنزيدو، بغيتي مثلا نزيد واحد البوان واحد اخر باش تعرف كتزيدو مثلا درتي هنايا بحال ستاسيون درتي اف شنو فيزينا، لكن حنا كنرجعو ديما اللي بين قوسين. قلنا كنزيدو واحد 51 22 52. بغيتي تزيد واحد البوان اخر كتبرك على اجوتي وكيزاد لك هنا، هو زاد هنا تبرك اوكي صافي. بغيتي تحيد شي بوان كتبرك على سيبريمي. هادشي اللي كاين في زي دي. ومازال ان شاء الله عاوتاني نشوفو عاوتاني حصه اخرى، نشوفو السيرفاس ونشوفو كيفاش دير تحسب الجيزمون والانترسيكسيون والشومينمون كومبونسي والرايونمون بوان نودال الينيومون بوان كومبونسي. كل حاجه غنشوفوها ان شاء الله الوقت ديالها. وعندنا خصوصا هاد الشومينمون كومبونسي والشومينمون لونسي غنهضرو عليهم شويه، ونهضرو على الحوايج المهمه اللي عندنا وحدين اخرين كيفاش تكونسلتي زوبسيرفاسيون. كل حاجه ان شاء الله غنشوفوها بوحدها بلا ما نطول عليكم خوتي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وما تنساوناش من صالح الدعاء ديالكم. جزاكم الله خيرا.